السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس، ونرحب فيكم في القناه تاع موستا كيتشن. من جديد جبت لكم وصفه روعه تاع كيكه الشوكولاته. انا من عشاق كيكه الشوكولاته، اي حاجه مخدومه بالشوكولا نموت عليها. كتبوا لي نتوما تاني في التعليقات، لا نتوما تاني كيما انا ولا لا. عندي هنايا 3 حبات بيض، الا كان عندكم البيض تاعكم كبير ديروا 3، الا كان عندكم صغير ديروا 4 حبات. عندي هنا الكاكاو 2 مغارف. المقادير غادي تسيبوه كامل في صندوق الوصف كيما العاده. كاس ماشي معمر تاع حليب، ونص كاس تاع سكر ولا كاس قل 4 كيما تبغوا، نص كاس تاع لاتاي زيت، كاس ونص تاع فرينه، زوج خماره. وعندي كربونات هنايا تاع الصودا اللي تستعملوها في الحلويات، سورتو الا كان عندكم كيكه تاع الشوكولاته، يعني تعاونكم باش الكيكه تاعكم تجيكم خفيفه وطريه. والنسكافي تاني تجي شابه بزاف. نخلطو كامل مع بعض هنايا المكونات تاع السكر والبيض ولافاني، درت مغرفه صغيره تاع لافاني. نطلعوهم مليح بالباتر. لما كانش عندكم الباتر تقدروا تستعملوا بالفوي، بصح بشرط انكم تطلعوا البيض تاعكم على السكر مليح حتى يولي الخليط تاعكم اصفر فاتح. يعني كل ما ضربتوا البيض تاعكم مليح وتحول هذا اللون، تجيكم الكيكه تاعكم خفيفه وشابه بزاف. نضيفوا عليهم دروك الحليب والزيت ثاني، كنطلعوهم مليح نخلطوهم كما راكم تلاحظوا معايا. خلطوهم مليح بالباتر، من بعد نروحوا نخلطوه معاهم المكونات الجافه كاع كيما راهم. عندنا نخلطوا معاهم، من الاحسن تغربلوهم يعني باش ما يبقالكمش حبيبات، والخليط تاعكم يجيكم صافي واملس. نضيفوا هنايا الفرينه، الكاكاو، زدت عليهم هنايا الخماره، ونزيدو تاني الكربونات تاع الصودا. كما قلت لكم من تستعملوا كيكه تاع الشوكولاته من احسن ديروا معاها هاد الكربونات. عندي هنايا مغرفه تاع نسكافيه، وفي الاولى درت قرصه تاع ملح نسيت باش نقول لكم تنجموا تضيفوها دروك. من بعد انا بعد ما غربلاهم نخبطوهم مليح هكا بالباتر، بصح ماشي يكون شاعل، يعني غير هكا نخلطو باش الفرينه والكاكاو ما يطيروش عليكم ويغنشقوا لكم كاع المطبخ، راكم فاهمين. من بعد نخلطوهم مليح بالباتر. هنا الفرينه ما درتهاش كاع كيما راكم تلاحظوها، ولا الكاس حدايا نص كاس هذاك. خلطت غير الكاس الاول، من بعد كي شت خاصني يعني القوام تاعي خفيف، رحت تلا هذيك النص كاس. يعني انا علاه درت كيما هاك؟ باسكو الفرينه كل خطره كيفاش تجي، خطرات بالخف تطلع لكم يعني تتخلط لكم تتقال، يعني النوعيه راهي تختلف. نتوما في الاولى خلطوا غير كاس باش ما ديروش كاس ونص، تخافوا من بعد تجيكم ثقيله. ديروا كاس، الا شفتوها قوام تاعكم خفيف بزاف زيدوا عليهم هذاك النص كاس اللي بقى لكم كيما درت انا. بعد ما نخلطوا المكونات مليح، روحوا نديروا هنا عندي سني تاع 20 على 20، تلقيتها بشويه زيت. نتوما تبغوا ديروا تطلوه بشويه دهان، من بعد ديروا له الفرينه، ولا ديروا ورق الطهي يكون احسن. يعني من بعد غادي انا الكيكه تاعي طابت لي وكشغل قعدت لي منفخه من الفوق. من جيت نديرها لا كريم كشغل ما ساعدتنيش، بغيت نقلبها وما بغاش تنقلب لي. على هذيك نتوما من الاحسن باش تتفاداو هذا الخطا اللي طحت فيه انا، تروحوا ديروا ورق الطهي. من بعد باش تطيقوا تسهل عليكم تقلعوا الكيكه تاعكم وطيقوا تقلبوها على ظهرها باش تخدموا على الجهه المبلاطيه ماشي على الجهه المنتفخه، باش تجيكم الكيكه تاعكم بيان فيني في الزواق تاعها. نفرغوا هنا الخليط في السني تاعنا كيما راكم تشوفوا. نخبطوه مليح كيما هكا باش نخرجوا كامل هذاك الهواء اللي فيه. ندخلوه هي طيب لمده ربع ساعه حتى 20 دقيقه على حسب الفرن تاعكم، كل واحد الفرن تاعو. روحوا هنا نوجدوا الكريمه. عندي هنايا كريمه تاع الحلويات سائله، فيها نسبة المواد الدسمة 35%. يعني هذه النسبة جد مهمة، من الأحسن تلاحظوها قبل ما تشرو. لازم تكون كيما هكا باش تجيكم الكريمة تاعكم شابة. وبشرط تانيك تخدموها الكريمة تاعكم لازم تكون باردة مليح باش تطلع لكم غاية. كيما انا هناك شغل كانت غير في الفريجيدير ما كانتش باردة مليح. درت هنايا كاس تاع لا كريم كيما شفتوا، 2 مغارف كبار تاع سكر. طلعتهم مليح بالباتر بصح ما طلعوليش غايه لخاطر الكريمه تاعي ما كانش بارده مليح. درت خليتها تريح شويه، دخلتها في كونجيلاتور قد ما تبرد شويه. ايا من بعد كي شفتها بردت مليح عاود ضربتها بالباتر من جديد كيما راكم تشوفوا هنايا. كنت دخلتها ديجا فريجيدار. هنا شوفوا كي راهي قالبه روحها راهي هنا. شغل كي تضربوا بالباتر تشوفوا هاد التموجات هادو من تشوفوها وصلت هاد المرحله صيبون ما تجيش تضربوا اكثر من هاك. يعني لغايه كون تضربوا اكثر من هاك غادي الكريمه تاعكم غادي تطيح، غادي تخسروها كاع. هنايا شوفوا الكتيف يعني صاي خلاص، انا الكريمه تاعنا راهي متكاتفه صيبون راهي كتيفه عفوا.
من بعد نروحو نديرو هنايا الكيكه تاعنا، نروحو نشكوها كيما هكا بالكوردون ولا خدمي كيما تبغوا نتوما. كي يخرج ناشف سي بون، تعرفوا الكيكه تاعكم راهي ناشفه يعني خلاص طابت. روحوا نتقبوها كيما هكا. هنايا تبغوا تشربوا الكيكه تاعكم ولا تخلوها ناشفه. انا نبغي الحلويات تاعي يكونوا مشربين يجوا خفاف. من بعد هنا كيما قلت لكم الغلطه اللي وقعت فيها، كنت باغي نقلبها باسكو علاه جاتني منتفخه من الفوق، ما دوكش نقلبها. على هذه قلت لكم من قبل ديروا ورق الطهي، ما ديروش كيما انا. من بعد سقوها كيما هكا. جبت كاس تاع حليب ماشي معمر، يعني ناقص منها صباع برك، زدت معاه مغرفه تاع نيسكافي، خلطتهم وسقيت بهم الكيك تاعي. نسقوه كامل يعني كاس، نفرغوه كامل هنايا وخلوها تشرب شويه. من بعد شنديرو نروحو نفرغوا لاكريم تاعنا. هنا لاكريم هذاك الكاس شغل جاني فيه زياده شويه، بقات لي كميه صغيره ما بغيتش نضيفها لخاطر السني تاعي شويه صغير. نتوما اللي استعملتوا السني يكون شويه كبير على هذا، غادي الكريمه تاعكم تجيكم زعما سواسوه، غادي تفرغوها كامل. بصح انايا جاتني شويه شغل جاتني كومبلي باش ما نخلي البلاص للشيكولا. نفرغوا هنا الكريمه تاعنا مليح، ولازم تكون مستوى واحد. من بعد ندخلوها فريجيدير تقدر بشويه روحها. نروحو نوجدوا لاصوص تاعنا تاع الشيكولا. فرغت كاس تاع لا كريم، درته يغلي، لازم يغلي ماشي يكون حامي، يغلي. بعد ما يغلي هنايا غادي نفرغ عليه الشيكولا. شوفوا عندي نوعين تاع الشيكولا، شيكولا سوداء وعندي شيكولا بحليب. كانت بقات لي 100 غرام، استعملت 100 غرام في 100 غرام يعني 200 غرام. من وزنتها كانت فيها 195 غرام، ماشي كاس 200 غرام كاملين معليش. هنايا نروح نخلطوهم مع لاكريم تاعنا ندوبوهم. نوخروا هذيك الكريمه تاعنا بعد ما تغلي، والشيكولا تاعنا نديروها وتذوب غير بحراره هذيك الكريمه، يعني بلا ما نعاودو نردوها للغاز. ماذا بكم هنايا تخدموا بالخف، يعني الا تكون نطولوا شويه غادي تجمد لكم الكريمه تاعكم ما طيقوش تدرسوها مليح. من بعد غادي نروحوا نفرغوها في المول كيما راكم تشوفوا. وهنا شوفوا الكريمه تاعنا الله يبارك كي جات شابه تاع الشيكولا، جات روعه يعني. باللا كريم فريش تجيكم شابه بزاف وطريه، ما تقسحش كيما ديروا شيكولا وحدها. بالكو تغلطوا وديروا شيكولا وحدها يعني تجيكم قاصحه بالبزاف، ما تجيكم الشابه وتجيكم الملساء. تجيكم ملساء وتجيكم الشيكولا يعني لمعه، فيها لمعه شابه بزاف. روحوا هنا نسقموا كامل الجوانب كيما راكم تلاحظوا. لازم يكون عندكم سباتيول كيما هذه، ماذا بكم تكون شويه صغيره باش تساعدكم في الخدمه. سكموها هكا كامل. وهنايا الشيكولا تاني جاتني شويه بزياده، نتوما حاولوا ديروا على قياس المول تاعكم وتنشف لكم سور بلاص، يعني ما غاديش تطولكم بزاف. على هذيك قلت لكم لازم تخدموا بالخوف باش ما تجمد لكمش طيقوا كي تسقموه. من بعد هنا قلبت الكاطو شويه كميه صغيره برك، طحنتها زينت بها الحلوى تاعي. نتوما التزيين يبقى لكم اختياري، يعني تبغوا تخلوها كيما هكا سامبل، تبغوا تزوقوها كيما طلع لكم نتوما راكم احرار. من بعد نتحصلوا على هذا الشكل. يشوفوا انا شغل درتها شغل مربعات. من بعد رحت قسمتها ديموليت شغل هنايا بالخدمي. بعد رحت قسمتها مربعات، نتحصل على 9 قطع كبار ما شاء الله. جات روعه يعني قد ما نوصف لكم البنه تاعها والهشاشه مستحيل تقدروا تفهموني حتى تروحوا نتوما وتجربوها بنفسكم. روحوا نقسموا هنا القطع تاعي. وهنا ما تبقاش يعني تقسموا بالخدمي تطلعوا وتهودوا، لا تقضبوا الخدمي تاعكم وتروحوا ديريكت. عاودوا تاني نمسحوا الخدمي، من الاحسن تمسحوا الخدمي تاعكم في المحامي وتروحوا تنشفوه. انا غير غسلت الخدمي ما نكذبش عليكم. درته كيما هكا بالخف، غسلته وعاودت قطعته باش الخدمه تاعكم تجيكم نقيه. من بعد نروحوا نقسموا هذيك مربعات ودوك تشوفوا معايا كي جات. هنا البالا شويه كبيره، نتوما من الاحسن ديروا بوحده صغيره يعني خسرت لي كامل الشكل تاعي اللي موراه. صح معليش نتوما ديروا وحده صغيره باش ما تخسركم الشكل الكارو اللي موراه. شوفوا يعني الطبقات كي جاو ما شاء الله، يعني راهم باينين كيكه تاع الشوكولاته بالطبقات قانون. الله يبارك جات روعه روعه، يعني لازم تجربوا هذه الوصفه. غادي نقسم لكم هنايا الطرف منها. شوفوا كي جات يعني غير تهودوا الفرشيطه تاعكم تهود ديريكت. شوفوا كي جات شابه الله يبارك وجات هشه ما شاء الله. هذا هو الفيديو تاعنا تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. اذا عجبتكم الوصفه ما تنساوش تخلوا لي جيم، تعليق مشجع. دائما نوصيكم على تعليق مشجع لانه يحفزوني بزاف هذوك التعليقات تاعكم شابين. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد والسلام عليكم.